السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال الايكونومتري ديال سمستر 5. هذا البارتي دو الفيديو الثاني، الجزء الثاني بالنسبة للشروحات ديال الايكونومتري. ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم عندي لكم ليكسبليكاسيون ديال البارتي المهمة في الدرس بزاف، اللي هو الموديل دو ريغريسيون سامبل. هذا الابيزود الاول فيه تقريبا سمستر 5 كلشي ندرسوا فيها الموديل دو ريغريسيون سامبل. نشوفوا جميع ان شاء الله جميع الحوايج اللي كاين في الكور، اللي غيكون شي شويه طويل، اكسبليكاسيون ديال البارتي تيوريك ديال الكور ولا بارتي براتيك وفي لي زيكزيرسيس، وحتى ان شاء الله حتى لي زيكزام الا بقى الوقت ان شاء الله. دونك اول حاجه نبداو بها شنو كنعنوا بموديل دو ريغريسيون سامبل. ديجا في الفيديو الماضي لانتروداكسيون شرحت لكم شنو هو ان موديل. دونك قلنا في ليكونومتري كنديروا لاناليز ديال لي موديل. دونك حنا دابا غندرسوا لو موديل دو ريغريسيون سامبل. شنو كنعنوا بلو موديل دو ريغريسيون سامبل؟ Le modèle de régression simple est un ensemble de méthodes statistiques. يعني modèle régression simple واحد الموديل اللي كيكونوا فيه دي ميثود statistiques، يعني لي ميثود ديال statistiques اللي ديجا شفتو في السمستر 1 très utilisé pour analyser la relation d'une variable par rapport à une autre. يعني هاد لي ميثود statistiques اللي كنستعملوهم في الموديل ريغريسيون سامبل كنستعملوهم باش نحلو pour analyser pour comprendre la relation entre deux variables، باش نفهموا نعرفوا العلاقه الانتربريتيو العلاقه اللي كتجمع بين دو variables. La première variable s'appelle une variable endogène ou variable à expliquer. الفاريابل الاول كيتسمى الفاريابل endogène ou variable à expliquer، يعني variable اللي بغيت نفسرو. Et la deuxième variable s'appelle une variable exogène ou variable explicative، يعني الفاريابل اللي كنستعملو باش نكسبليكي الفاريابل endogène. دونك لو موديل دو ريغريسيون سامبل واحد الموديل اللي كنستعملوه باش ناناليزيو باش نفهموا العلاقه اللي كتجمع اونتر دو فاريابل اكزوجين و فاريابل اندوجين. دابا نشوفوا لا فورميل دو موديل دو ريغريسيون سامبل. لا فورميل كتكون هي هذه: اي تساوي الفا زائد بيتا في اكس اي زائد ابسيلون اي. المهم بالنسبه لهاد الفا وبيتا راه كاين اللي كيستعمل الفا واحد الفا جوج، اللي كيستعمل الفا زيرو الفا واحد، كاين اللي كيستعمل ا بي. المهم سا ديبو، هادو راه ماشي مشكل، كل واحد انا غنبقى نخدم بالفا بيتا، كل واحد يخدم داكشي اللي بان ليه. شوف الطريقه هاد زابريفياسيون راه ماشي مشكل هنايا. دونك هذا هو الموديل اي هو هنايا بالنسبه لهاد لو موديل هو الفاريابل اندوجين. شنو كيساوي الفا زائد بيتا اكس اي هو الفاريابل اكزوجين. هنا عندنا دو فاريابل اندوجين فاريابل اكزوجين، راه ماشي مشكل. راه هاد لي زابريفا اوبسيرفا هاد الابريفياسيون راه ماشي مشكل هنايا، ممكن نسموا اي حاجه، المهم نسموها ايكغيك زد اكس ا بي سي، راه ماشي مهم هاد لي تيرم، كل استاذ كيفاش كيخدم. دونك اي كيساوي الفا زائد بيتا اكس اي زائد ابسيلون اي. دونك اكس اي et les observations du variable y. Y هما les observations du variable y. يعني طابلو ستاتستيك الفاريابل y داكشي اللي شفتو في السيمستر 1. فاريابل y les observations ديالو شنو هما لي فالور اللي كيشد y. شنو هما لي فالور اللي كيشد x اي هما les observations de variable x، يعني لي فالور اللي كيشد الفاريابل x. هادشي راه شفتو في السيمستر 1 في الستاتستيك. الفا اي بيتا sont les paramètres de modèle. هما les paramètres ou les coefficients de régression qui تسموا les coefficients de régression. Donc epsilon i هو l'erreur de modèle. هذا كيتسمى l'erreur ولا les résidus, l'erreur de modèle. Résume le rôle des variables explicatives absentes. Car les variables explicatives ne sont pas les seules variables qui expliquent les variables à expliquer. دابا هاد ابسيلون اي هو ليغور دو موديل، لان اي موديل راه ضروري كيكون عنده واحد الهامش ديال الخطا، واحد ليغور، واحد لا مارج ديرور. دونك ابسيلون اي هو ليغور ديالو، لان ماشي بالضبط راه هادشي هو اكزاكت، راه ضروري كيكون واحد ليغور. دونك هاد ابسيلون اي شنو هو الهدف ديالو؟ ريزوم لو رول دي فاريابل اكسبليكاتيف ابسونت. حيت باغ اكزومبل في هاد الفورميل هذا هو الفاريابل اكسبليكي. دونك شنو هو الفاريابل اكسبليكاتيف؟ هو اكس اي. هاد اكس الفاريابل اكس. دابا هاد الفاريابل اكس واش هو الفاريابل الوحيد اللي كيفسر ليه ايكغيك؟ نو، ماشي هو الفاريابل الوحيد، كاين دوطخ فاريابل
دونك شنو هو الدور ديال ليغور؟ الدور ديال ابسلون اي ليغور هو ريزيم لو رول لي فاريابل اكسبليكاتيف ابسون، كيجمع كيلخص لي الدور ديالهم، كيلخص لي الدور يعني ديال لي فاريابل الاخرين اللي ما دخلناهمش. ابسلون اي هو اللي دوك هذاك الهامش ديال الخطا. car les variables expliquées ne sont pas les seules variables qui expliquent les variables à expliquer. لان ماشي هو اكس هي الوحيده اللي كتفسر ليا ايكغيك، كاين اوتر فاريابل. دونك هذيك دوك فاريابل باش كنلخصهم بهاد لي ريزيدي ابسيلون اي. شنو هو هاد ابسيلون او؟ ابسيلون اي سي لا ديستانس entre la valeur réelle de y et la valeur estimée de y. هي الفرق بين القيمه الحقيقيه ديال y ديال الفاريابل اندوجين ناقص لا فالور استيمي، يعني هذيك لا فالور اللي كنتوقعوها استيمي، عشان نشوفوا ان شاء الله في الدرس بالتفصيل نوريكم كيفاش كنحسبوها هذه اكسيتيرا. دونك هذا هو دابا اكزومبل ديال موديل دو ريغريسيون سامبل. شدوا ليكزومبل ديال لو موديل دو كينيزيان دو كونسوماسيون، لو موديل دو كونسوماسيون كينيزيان. لو موديل دو كونسوماسيون كينيزيان الا استعملنا نكتبوه على حساب الموديل دو ريغريسيون سامبل يخرج لي بحال هكا: سي لا كونسوماسيون كتساوي الفا زائد بيتا في y دي زائد ابسيلون اي. سي لا فاريابل كونسوماسيون اي لا فاريابل ا اكسبليكي ولا لا فاريابل اندوجين. هذا لا كونسوماسيون هو لا فاريابل اندوجين، y لا فاريابل دو روفوني، y هو الروفوني ديسپونيبل، اي لا فاريابل اكسبليكاتيف اكزوجين. الفا او بيتا ce sont des coefficients de régression ولا ce sont des paramètres. دي بارامتر ممكن هنا هنا كيتسمى سي زيرو وهذا بي. المهم هادو هما لي كوفيسيون ديال الموديل ولا لي بارامتر ديال الموديل. ابسلون اي هو ليغور دو موديل. دونك كينيز بور اكسبليكي لا كونسوماسيون شنو استعمل لو روفوني. بور كينيز لا فاريابل de consommation est expliquée par la variable de revenu. يعني هذا لو موديل دو ريغريسيون سامبل هو هذا لو موديل اللي كيفسر لي العلاقه اللي كتجمع بين اونتر دو فاريابل اللي هو لا كونسوماسيون اي لو ريفوني، كتجمع بيناتهم واحد العلاقه. دونك هي اللي نعرفوها ان شاء الله في لو موديل دو ريغريسيون سامبل. دونك نمشيو دابا لهاد ابسيلون اي. هاد ابسيلون اي هو ليغور. L'existence de l'erreur est expliquée par que le revenu n'est pas la seule variable qui explique la consommation. قلنا epsilon i هو résume le rôle des autres variables qui expliquent le variable à expliquer. لأن كاين d'autres variables ولكن هاد les d'autres variables sont absentes ما داخلينش، حيت ماشي هو الغوفني الوحيد اللي كيفسر ليا لا كونسوماسيون، راه كاين اوتر شوز اللي كيفسر لا كونسوماسيون. كاين مثلا لو ميليو سوسيال اللي كيعيش فيه الشخص، ممكن حتى لي بري ديال لي بيان كيفسروها، ممكن باغ اكزومبل ليغو ديال الشخص هذوك الاختيارات ديالو، ممكن شحال من حاجه، يعني كاين دوطخ فاريابل من غير لو ريفوني. دونك هاد دوطخ فاريابل سون ابسونت ما داخلينش في لو موديل. باش كنلخصوهم ابسيلون اي. دونك ابسيلون اي ولا لو هو résume le rôle des autres variables absentes dans ce modèle. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنبدا لكم الحوايج المهمه في الدرس، وغنبداو كيفاش ممكن نديروا ليستيماسيون دي بارامتر دي موديل.